غادي ناخذ الطحانه الكهربائيه، غادي نضيف ليها بيضه، بعد غادي نضيف كاس معامرش ديال الزيت في كاس معامرش سنيده. من بعد غادي نضيف دانون vanille. من بعد غادي نضيف شويه ديال الملح. من بعد ما طحنت غادي نضيف كميه من القرعه. من بعد ما طحنت الخليط جيدا ناخذ اناء غادي نكب فيه الخليط. من بعد ما كبيت الخليط غادي ناخذ رابعه ديال السميده رقيقه، نخوي النص ديالها، نضيف ليه جوج خمارات. من بعد غادي نضيف النص الاخر ديال السميده. ديت لاطه دهنتها بالزيت ورشيتها بالسميده الرقيقه، غادي نخوي فيها الخليط، وغادي نكون شعلت الفران مسبقا من التحت، حمر ليه الحرشه من التحت وتنفخ، غنطفي من التحت ونشعل عليها النار من الفوق. من بعد ما خويتها في اللاطه غادي نبقى نقاد فيها بهذا الشكل.